ايوا هنايا الله غنقول لكم السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كتعرفوا ان الشقه الا كيكون كتكوني كتقولي تنحيد عليا الشقه عاد باش نبدا نشقى. وشكون اللي بحالي ما كتحماش دير الطابليه كنديرها غير الا بغيت مثلا عندي شقه بزاف ولا عندي شي حاجه كثيره كندير الطابليه، ولكن ضروري منها الا كنت هذا كنت غادي نشقى. وكما كتشوفوا ضروري شوفوا ما عنديش انا طابليه، انا عندي جوج طابليات هذوك اللي كيتشدوا من هنايا، هذوك زوينين كنرتاح فيهم فاش كنديرهم. غنتفكرهم وغنمشي وغادي نجيب معايا شي وحده، نمشي للسوق ونشري معايا شي وحده، كنساهم كل مره. المهم هنايا باش كما قلت لكم كل مره كنقول غنمشي نجيب شي وحده نشريها وكنسى ديالي. كما قلت لكم كل مره كنمشي كنقول غادي نشري الطابليه ديك اللي هابطه من هنايا. كما كتعرفوا ضروري منها كتكون في الكوزينه. كانوا عندي بزاف، ما هي واحد ما هي جوج، غير هما انا فاش كتدير كتقطع كيتشركوا هذوك النوع عرفتهم تاع الشينوا. ايوا غادي نمشي نجيب شي وحده تكون زوينه حتى هي. ولا هذا كما قلت لكم غادي نديرها ونحطها على حساب الكوزينه. بعض المرات كما كتعرفوا ضروري باش هذا باش ديري ضروري كما هذا ما كاينش. هذا هو الروتين ديالي ديال كما كتعرفوا. ضروري انني كنساهم هنايا من بعد ما تعرف قبل ما نبدا الشقه ضروري نريسكم هذه. كما كتشوفوا درت كيكه ديال الحامض اللي كنت ديجا انني شاركتها معكم، وديال مايزينا كتجي يا سلام. شوفوا كتجي طالعه يا سلام. نخليها انا تبرد عاد باش غادي نقطعها ونزوقها بهذا بالكوب. كيبقى الاختيار ديالك، يعني ديري فيها ما بغيتي. والصراحه كتجي فنه. انا شوفوا من النوع اللي كيعجبوني انني نجرب الكيكات. وحتى عجباتني شي كيكه ولا شي حاجه ما كنحشمش من شي وحده زعما لا راه ما كنعرفش انا الكيكه ولا ما عرفت، كنقول يا عافاك وريني المقادير ديال هذه ولا ديال هذه كيفاش طيبتيها ولا هذه كيفاش درتيها. كنقول لها عافاك وريني، كنقول لها بالديتاي، كتوريني بالديتاي شنو طيبت فيها وشنو قادات فيها ولا كيفاش درتي هذه ولا كيفاش هذه. راه ماشي عيب، راه ماشي عيب، راه كنا كنتعلموا. راه العيب هو الانسان اللي تيكون متكبر تيشوف عندك الحاجه وما تيقدرش ما تيرضاش يقول لك مثلا شنو درتي في هذه الكيكه، ولا مثلا درتي هادو، ولا مثلا زوين هذا السيرفيس ولا داك. كاين سبحان الله العظيم اللي كيشوف عندك الحاجه وتيكون فيه واحد، كاين اللي كيكون فيه ما تيرضاش، وكاين واحد النوع اللي تيشوف كانك تزاد عندك شي حاجه ولا خديتي شي حاجه زوينه كيجي واحد السم واحد الحسد كيبقى كيدير لها عينيه غير بحال هكا لاطله مطله. مثلا شريتي شي حاجه في الكوزينه ولا حطيتي شي معلب زوينين ولا درتي شي حاجه شي انجاز سبحان الله كيجي فيه واحد السم. ما عرفتش انا هذا الانسان علاش تيكونوا بحال هكا، علاش ما نفرحوش لبعضياتنا، وعلاش ما نكونوش شي واحد الا خدا واحد الحاجه زوينه شي حاجه نقول ليه بصحتك شحال خديتيها، انا عجبني هذه الحاجه، انا عجبتني هذه الحاجه، انا بغيت ندير بحالها. علاش ما نكونش بحال هكا؟ هذا الموضوع هذا
كانت علاش جبت لكم هكا؟ قالت لي واحد السيده اللي حطت لي في الانستغرام مسكينه شحال جمعت معايا في الانستغرام، قالت لي بغيت غير نقول لك وصحح لي هذا المفهوم، ولات عندي فكره انني، قالت لي انا كنحماق على الماء، دخلت لقناتك ومتبعاك دابا حتى شي عام هذه متبعاك، قالت لي ودرت داري بوحدي، قالت لي وليت كنشري الماعن، كنشري درت فراش جديد، المهم اي حاجه زوينه، وخصوصا قالت لي هذاك الماعن بريستيج تيعجبوني، وليت كنحط سيرفيس مقاد، وليت قالت لي ولكن ملي كيجيو عندي شي ناس، قالت لي كيجيهم السم تيبقاو يقولوا لي علاش شريتي هذه، ايوا انا شاريه هذه وانت ها كتشري، وعلاش هذه، قالت لي كيجيهم السم، علاش، قالت لي اضطريت انني ما بقيتش كنشري حتى شي حاجه، قالت لي صافي بحال تحطم، علاش غادي تحطمي، بالعكس غادي نزيد نشري، انا عشقت واحد الحاجه، انا الانسان ما عندي ما ندير به، الا مثلا شاف هاد التفصيل عندي ولا هاد الكاس عندي، انا عاجبني هاد الكاس، انا عاجبني مثلا هاد السيرفيس تاع الكاس تاع الكيسان، وتجي وحده تقول لك وما لا يقل والو، علاش كتشري هكا تضيعي فلوس، انا فلوسي هذيك نضيعها ولا ما نضيعهاش ما سوق حتى شي واحد، شري وعاودي وطيبي وعاودي، ماشي مشكل، واش نتوما متفقين معايا، علاش الانسان تيكون بحال هكا، قالت لي فوقاش ما كيجيو عندي، قالت لي مثلا قالت لي غير كيجيو عندي كيلقاو عندي، قالت لي خديت واحد السيرفيس هكا كامل، قالت لي خديتو ب 8000 ريال وراتو ليا قالت لي خديتو ب 8000 ريال زوين عجبني ديالك، ومشيت خديت بحالو، ولكن خديت انا من ذهب، قالت لي يوم اللي شافوه قال لي لا علاش شريتيه، وانتي هادشي كيديروا غير صحاب التريتورات، وعلاش دايره علاش، لا شوفي ما يحطموكش، خدي اللي يعجبك، خصها ديك العجانه خذوها، خصاتكم ماكينات الماعن خذوها، انا ما كرهتهاش، انا ماكينه الماعن والله ما كرهت نشريها، ولكن ان شاء الله غادي نشريها الماكينه ديال الماعن، لان حلفان طوب جلابه اي حاجه خصها تكون عندك امكانيات، شري وتبرعي مع راسك، وبطبيعه الحال شويه هكا شويه هكا، ماشي بالضروري انك تبدري، ولكن تهلاي في دارك في وليداتك في راسك، هذه اهم حاجه، وهذه اهم قاعده انا كنمشي بها، حاجه اللي عجبتني وارتحيت فيها، لا من ما حتى شي حاجه، راه هادشي زدتيه في دارك ولا زدتيه في كوزينتك ولا في دارك، راه تيبان عليك، ماشي تعيشي في القحط، راه كاين واحد النوع اللي تيبغي يشوف لك واحد الحاجه وتيقول لك هذيك ما جاتش معاك، لا هذيك علاش درتي الطلامط، علاش درتي هذه، تيبقى تيشوف فيك بنص عين، علاش هو راه اصلا حاسدك علاش درتي هذه الحاجه، يعني ما بغاكيش توصلي انت لديك الحاجه، المهم ما عليناش، كنتمنى هذا الموضوع الا عجبكم تقولوا لي حتى نتوما كيفاش كيجي الراي ديالكم، وكنقول لك من هنا ما تحطميش، سير اختي شري الحاجه اللي عجبتك واللي بغاتها لك خاطرك خذيها، مادام انك عندك الامكانيات، واخا ما تكون عندكم الامكانيات، مثلا انا عجبتني واحد الحاجه نجمع ليها حتى نوصل ليها وناخذها، هذا المكان كما كتشوفوا، ايوا يا اختي هذه هي الكيكه ديالي، شوف قبل ما كنبدا الشقه ديال الدار كما كتشوفوا الكوزينه داكشي، اشنو كندير، كنخلط الكيكه وكنديرها في الفران، وكنبدا نشقى، كنبدا نوصل الماعن، كنحيد كنطرب، ما كتجي الكيكه فين طيب حتى كتلقاني انا يا ساليت، وكما كتشوفوني يا ساليت، المهم لقيت كلشي، وخليكم معايا. هنايا تشهيت شعريه بالقديد، جات يا سلام، والكيكه ها هي شوفوا كيفاش جات، كتجي رطبه وهشيشه، يا سلام زوينه بزاف، غير جربوها راني حاطه لكم، الا بغيتوا المقادير ديالها نعاودها معكم، مرحبا بكم. بزاف منا ومنهم كاينين شي ناس كيسرعوا كيبغوا النتيجه تكون سريعه في كل شيء، وخصوصا في البشره الا كانت كاع متضرره ليك راه مشكل كبير، كنبغوا اننا خصوصا شي برودوي الا شكروا لك شي حد وقال لك راه زوين ولا هادي ولا هادي، كتقولي لا راه ضروري انني باش ان هاد النتيجه تكون سريعه، هاد النتيجه انني دغيا خاص يبيض لي وجهي، لا خاصني يدير ليا، خاص يفعل ليا، خاص يترك، راه حنايا غير انسان، وبشرتنا راه بشره عاديه، ماشي ذكاء اصطناعي انها باش دغيا نحطوها ونديرو برودوي والغد لي غيبان لينا وجهنا بيض نقي، ما كرهناش، ولكن حنا راه غير انسان، الاغلبيه كيبغوا النتيجه سريعه، راه لا يمكن، راه مستحيل هذه نقولها لكم، راه ما تطيقوش بدوك اللي كيقول لك مثلا شوفي خديتي هذه راه كتغلط دغيا في سيمانه، خديتي هذا البرودوي راه دغيا غادي يدير لك، شوفوا اي برودوي خديتوه الا وكيبغي المداومه، راه هذوك اللي صنعوه وقادوه وصايبوه وقراو عليه
راه حتى هما راه طلب منهم مده طويله باش الله حنا ينتجوا لينا ويخرجوا لينا داك البرودوي. وبحكم الصيف دابا كما كتشوفوا ضروري انك باش ملي تجي في الصيف تبحري ولا تكوني ما مبحراش ولا تكوني خارجه ودخلتي للدار، ضروري انك باش ديري شي ماسك. وانا غنصحكم بواحد الماسك اللي زوين بزاف، فيه واحد النتيجه اللي زوينه، خصوصا الا تبعتوه كل مره في الاسبوع. صراحه زوين بزاف بزاف. وهو اللي غادي ندير معكم دابا كما كتشوفوا. انا عندي ماء الورد هنايا. ماء الورد شوفوا انا ديك القريعه ديال ماء الورد باش تعرفوا. ماء الورد مقطر هذا هرست لي القريعه ديال الزاج وهزيت الله خويته في الكاس وتهرست لي هذه ودرته في كاس. وعندي هنايا عرقسوس. كتعرفوا ان عرقسوس كورتيزون طبيعي يعني مبيض، كيبيض لينا وكينقي لينا البشره وكيفتح علينا. كديري عرقسوس كما كتشوفي بهذه الطريقه هذه. حركي بصباع كديروه كتخلطيه بحال هكا وكديريه على البشره ديالك. كديريه على البشره وكتخليه حتى كيرطاب لك على البشره وتبداي ديريه على شكل على طريقه دائريه. هذا كينقي ليك. علاش درت فيه انا ما عندي ماء الورد هذا مركز يعني كيغنيك على كل شيء. واللي ما عندهاش مركز دير غير ماء الورد العادي. شوفوا كديريه للبشره ديالك كامله وكتخليه شوفي كتشقيه في الدار وكتبقاي كتكوني جالسه غير في الدار. غير هو واحد القضيه راه دائما كنقولها لكم، ماشي تشقاي بحال واحد السيده قالت لي ملي درت واحد خرجت على وجهي قالت لي كندير واحد الكريم مرطب للبشره ديالي ولكن انني كنطلع نشر ولا كنجيب الحوايج وضروري انني كنخدم ماكينه يوميا عندي الوليدات الصغار. وخرجت على راسي قالت لي في الاول كان رطاب ليا وجهي ولاحظت انه بدا كيتفتح ليا، ولكن من بعد ملي مشيت رجعت عند الطبيب قالت لك لي خرج ليها داك الكريم هيدراتاسيون يعني مرطب بالنهار، ديريه بالنهار حيت البشره ديالها ناشفه بزاف. قالت لي جا معايا غير انايا هذاك هو المشكل ديالي. قالت لي كنطلع للسطح وكنبقى جالسه دايره داك المرطب وجالسه. قالت لي هذا هو المشكل ديالي. يعني هذا غادي كيتشرب لك ديك الكحوله ودوك التسبغات اللي كانوا فيه. عرقسوس راه عرقسوس زوين بزاف لينا البشره ديالنا. منها كما قلت لكم كيحيد لك دوك الشوائب، مضاد للاكسده يعني ما كيتاكسدش ليك، مضاد للاكسده. وحاجه واحده اخرى، الا حاولوا انكم تدخلوا لاشين ديالي ودخلوا الفيديوهات القدامين راني حاطه لكم السيروم ديال عرقسوس واعر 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 واعر. راه غير ما نشكر لكم راه زوين كيزيد لك التفتيح. واحد السيده هي اللي كانت دارتو ديك الساعات، راه واحد السيده سميتها نوال هي اللي كانت كتصيفط ليا بزاف، هي اللي دارتو وقالت لي راه لقيت عليه واحد النتيجه زوينه. راه غادي تشوف لينا في الفيديو وغادي تقولها لكم. راه هي اللي كانت دارتو وواحد السيده اخرى حتى هي كانت دارتو وقالت لي راه جا معايا. قالت لي راه عطيتو لاختي وعطيتو للوالده ديالي. قالت لي كلهم درناه في الدار. قالت لي كنا درناه في الدار راه واعر واعر. قالت لي انا بعدا بانت لي النتيجه وحتى اختي قالت لك ولات كديرو عرفتي راه قالت لك تنقى ليها وجهها. الحمد لله هادشي اللي كنبغي انايا. كنبغي غير نشارك معكم شي حاجه اللي تنفعكم وشي حاجه بحال اللي درتها لراسي. راه ما يعطينيش ضميري انني نضحك عليكم ولا نقول لكم مثلا لا راه غير ديروا هاد الحاجه راه زوينه، لا تتبيض، لا راه تدير، لا تتفعل، لا تترك. انا كنهضر بواحد المصداقيه وكنهضر بالنتيجه. كنقول لكم غا فوقاش النتيجه غتبان لكم وغا فوقاش ديري هاد الحاجه وفوقاش ما ديريش هاد الحاجه. لانك الا جيتي تكذبي عليها هي غيضر ليها وجهها وغتجي تقول لك علاش درتي لي وعلاش درتي لي. علاش داكشي كنهضر لكم على دير موفال وكنهضر لكم على بزاف. ونزيدكم واحد القضيه، راه كيما غادي تعتني بالبشره ديالك خطوه خطوه الا وغادي تلقاي نتيجه زوينه بزاف. هذه اهم حاجه اللي غنقول لكم. واحد السيده بغيت نسافر عند والديا وبغيت ناخذ معايا هذا الماسك نبقى نديرو لانني قالت لي كنحتاجو ولكن ما نقدرش. قالت لي كل مره نبدا ندي معايا هاد عرقسوس ولا هذا. قالت لي انا عجبني هذا الماسك وبغيت نديرو ناخذ معايا. خذيه زوين بزاف ديال الالوي فيغا. انا راه اي حاجه فيها الالوي فيغا كتعجبني. علاش؟ كتهدأ البشره
وما كتسببش لك في هذا في التهيج. هانتي ميكاغ ولا بيرفكت اللي عجبك خديه. انا خديت هذا الماسك هذا ديال هذا ديال جميع انواع البشره، والصراحه راه زوين يا البنات، واعر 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 بزاف. عرفتيك الصراحه كيبان لك الفرق وكيتنقى لك البشره ديالك. كما كتشوفوا انا كنهضر معكم والماسك غادي وكينشف، وانا غنبدا نبرم فيه بهذه الطريقه دائريه تنشف دائريه. علاش؟ لانني كندير واحد القضيه انايا، فوقاش ما كندير شي ماسك ديال الروز ديال اللي فوقاش ما كينشف كنبدا نقوميه منه، كتشرب ليا البشره وكيحيد ليا داك التصبغات ويحيد ليا شحال من حاجه، ومنه انه كيبرم ليا البشره ديالي. كندير تقشير، كنقشر به البشره ديالي. كتقشري به البشره ديالك بهذه الطريقه هذه، يعني عصفورا بحجر واحد. صافي كنغسلوه عادي كما كتشوفوا بهذه الطريقه. هذه الطريقه هذه اللي غادا لشي مناسبه ولا شي عرس. دابا جبت معكم موضوع ديال المناسبات. اللي كانت غادا شي مناسبه بغات شي مكياج يطلع ليها زوين، ديري التقشير هو الاول. هذه ننصحكم بها، التقشير هو الاول. شي كنتي غاده معروضه مع السته، ديري التقشير في الصباح لالا، ديري قشري به البشره ديالك. مهم توجدي البشره ديالك، قشريها قبل ما ديري اي فون دو تان، قبل ما ديريها. هاد الطريقه هذه كتخلي لك كتخلي لك الفون دو تان كتبت، وكتخلي لك بطبيعه الحال باش كما قلت لكم حاولوا انكم ديروا التقشير. تقشري البشره ديالك وبطبيعه الحال كوني على يقين ان عليك زوين، واخا ديري غير في هادشي اللي كاين. وغادي نسد معكم لا فيديو هنايا، وغادي نقول لكم السلام عليكم. واي تساؤل اي حاجه مرحبا والف مرحبا. واحد السيده هنايا كنبغي نشكرها، واحد السيده قالت لي انا كبر منك ومتبعاك، ماشي كبر مني، كنقول لك مرحبا بك، راني بحال اختك. شكرا لك بزاف على التعليقات ديالك الزوينه. وماشي غير هي، راه بزاف منكم كديروا لي تعليقات زوينه، وفعلا كتحفزوني بزاف بزاف انني نصور لكم. وخا كاين العيا ولكن ماشي مشكل، حتى حاجه ما خساره فيكم. شكرا لكم بزاف. غنحط لكم الانستغرام ديالي، دخلوا ليه تواصلوا معايا مباشره. تيك توك حتى هو غادي نحطو لكم، دخلوا عندي حتى هو مرحبا بكم. وهذا الشيء اللي كاين. وشكرا لكم بزاف، والهدايه يخطيكم عليا.